السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. وصفة اليوم هي كوكيز، يعني دبل شوكليت شيبس كوكيز المعروف. الوصفة المشهورة بزاف اللي نظن كامل الناس يحبوها كما أنا. هاد الوصفة بزاف سهلة. تبعوا معايا في برك المقادير وطريقة التحضير وكامل النصائح اللي غادي نعطيها لكم. كما شفتوا في البداية درت في البيتران، نتوما ما كانش عندكم بيتران تقدروا ديروا بيديكم، يعني بسباتول ولا بالفوي كما تبغوا. خلط السكر البني مع السكر الابيض ومع الزبده، خلطهم كامل مع بعض. بالنسبه للسكر البني اللي ما كانش عندكم تقدروا تستخدموا برك السكر الابيض. بالنسبه للمقادير كما العاده حتلقاهم في صندوق الوصف بالميزان. خلطتهم مليح حتى القوام تاعهم ولنا شغل كريم كي راكم تلاحظوا بهذه الطريقه. تشوفوا هنا القوام تاعهم بدا يتبدل والسكر هذاك داب، يعني ودخلنا كامل في الزبدة. بعد هنا زدت عليهم حبة بيض، خلطوا هذاك البيض تاعنا مليح مع السكر والزبدة. من بعد راح نزيد عليهم المكونات الجافة، يعني كي تشوفوا المكونات هذو تخلطوا مليح تقدروا تزيدوا مكونات جافة. شو القوام هذا كيفاه راه كريمي. هنا عندي كاس تاع فرينة، يعني حوالي 125 غرام، وهنا حوالي 60 غرام تاع كاكاو يكون نوعية جيدة. عندي شوية ملح، قرصة ملح، نص مغرفة صغيرة تاع خميرة تاع الكاطو، ونص مغرفة صغيرة تاع بيكربونات الصودا. غربلت كامل المكونات مع بعض وخلطتهم مليح. من بعد درتهم في الباتر، عفوا في البيترا. في الاولى نحاولوا نخلطوا على سرعة تكون بطيئة باش يعني المكونات الجافة تاعنا ما يطيروش علينا. من بعد كي نشوفهم بداو يتخلطوا نروحو نزيدو لا فيتاس. هاد الوصفة تاع كوكيز تجي شابة بزاف، نصحكم تجربوها. يعني من اروع الكوكيز اللي ذقتها في حياتي هي هاد الوصفة، تجي شابة بزاف ومقرمشة. راح من بعد نوري لكم يعني الشكل تاعها كيفاش كل خطرة ويخرج لكم، وعلاش يخرج بهذاك الشكل، وعلاش تاني كل واحد وكيفاش يخرج له. يعني كل شيء راه في وقت تاع الطهي. هنا زدت عليهم حبيبة تاع شوكولا. عندي يعني شوكولا بيضاء وشوكولا سوداء كيما شفتم مخلطة. تقدروا انتم تستعملوا السوداء فقط. انا استعملت كاس كيما شفتوا. في الاولى كنت باغي نخليه هذا الربع، بعد قلت لا نزيد نديره. هنا درت مغرفة صغيرة على فاني، فضلت تخليها مع التالي باش تعطينا الريحة شابة. هنا استعملت بودرة، ما تقدروا ديروا سائلة كيما تبغوا نتوما. خلطهم برك قيس ما يعني هذاك الشيكولا تخلطنا مع العجين تاعنا هذا مكان. كما شفتوا هنايا البقيه تاع الشيكولا اللي بقات لي قررت نزيدها، وخليت طبعا شويه باش نزيدها مدفوقه نزوقها بها. هنا كما شفتوا حبسنا الخلط تاعنا. شوفوا القوام يتحصلنا عليه، تحصلوا على القوام يكون يعني تحسوك شغل شويه جاري ماشي قاعد بروحه. نتوما تبغوا تخلوه الا كان عندكم الوقت طبعا ليله كامله ولا يومين في الثلاجه، ما راح يصرى له والو. برك غطوه مليح وخلوه في الثلاجه. انا ما طوش نصبر عليه، يعني كنت دايرته باش نشربوا به القهوه. خليته ساعه وربع. نتوما لما كانش عندكم الوقت تقدروا تخلوه من ساعتين حتى ل3 سوايع. يعني هو كل ما كان قاطب يروحه يعني في الثلاجه مليح كل ما كان احسن واحسن. يعني القوام تاعه راح يجي متماسك وما يوليش شغل يتلصق هكا في اليدين، وتحسوا هذيك الزبده تاعكم نشفت. بصح نتوما من بعد كي تبداو هذه في حاله ما خليتوها ليله كامله تحسوا الزبده تاعكم نشفت. بصح من بعد كي تجو يعني تكوروها في يديكم بالحراره تاع اليد تاعكم، راح هذيك الحبه تاعكم شغل تتكور معكم بسهوله. يعني ما تحسوهاش غادي تجمد لكم ولا عادي. انا ما كانش عندي الوقت، قلت لكم خليتها غير ساعه وربع في الفريجيدار وخرجته. يعني تمنيت تكون خليته اكثر، يعني خاطر شغل حسيته ماشي قاعد بروحه غايه وحسيته مازال طري. بصح نتوما ننصحكم الا كان عندكم الوقت خلوه حتى ليله كامله ومعليش، يعني ديروه في الليل وغدوه من داك جبدوه وطيبوه.
انا استعملت ملعقه تاع ايس كريم كيما شفتوا. نتوما تقدروا تدخلوا الميزان ولا توزن هكا برك، يعني عينكم ميزانكم. ومن الاحسن هنا الكريات اللي ديروهم يكونوا شويه صغار على هادو، لانه هادو من بعد زادوا يتنفخوا لي كتر. من بعد هنا كي طيبوا حاولوا تسيباروا الحبه والحبه. انا تلاصقوا لي شويه بصح معليش. هنا كيما قلت لكم خليت شويه هذوك حبيبات درتهم من الفوقه، يعني يعطونا شكل شباب. هنايا دوك نقول لكم الطريقه تاع الطيب تاعهم. الا شفتوا يعني الا بغيتوهم يخرجوا لكم كيما اللي خارجين لي انا، يعني شغل تحسوهم فقدوا الشكل تاعهم وكبروا. يعني كاين بزاف للناس اللي يبغوا كوكيس كيما هكا، آه يعني طيبوه 11 دقيقه يخرج لكم يعني طري. ولا بغيتوه زعما في الشفايف شويه يقروش، تخلوه حتى يعني 12 دقيقه 13 دقيقه، يعني ما تزيدولاش الغاز بزاف، تخلوهش ينحرق لكم بالخف، خاطر هو بالخف يطيب. وكيما قلت لكم كنت تخلوه ليله كامله في الفريجيدار. على قلت لكم تخلوه ليله كامله في حاله ما بغيتوا الكوكيس تاعكم يقعد لكم هكا صغير وما يكبرش بزاف من يدخل الفور، يعني ما يسيح لكمش وش يحافظ على الشكل تاعه. انا من ما خليتهاش مده كافيه في الثلاجه، يعني راهك شغل تحسوه فقد الشكل تاعه بصح. انا هذا الشكل كنت متمنيته بزاف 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 يخرج لي، يعني هذا الشكل تبان لي المفضل. كيما تحسهم هذا كيما اللي ينباعوا هكا برا وكاع. يعني الا بقى لكم اختيار، الا بغيتو يخرج هكا طيبوه كيما قلت لكم، ولا بغيتو يخرج لكم الصغير يعني راح تخلوه في الثلاجة ليلة كاملة ولا ليلتين هكا باش يقضى بروحه من دخلوه للفرن ما يفقدش الشكل تاعه. هذه الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى منكم تجربوها لانه فعلا تستحق تجربة. ان شاء الله نتلاقى في فيديو جديد. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.